يا أنس تونس، ما شكوش في ربحك، معاك واقفين بيك ممنين، ونحبوا من جديد نسمعوا صيحتك في رولان غاروس 2021. شجع معنا أنس وتبعنا كل يوم على ال page فيسبوك والانستغرام تي تي باش تاخو أخبارها en exclusivité من عند تي تي. تونس مع أنس.